Hola amigo، hola amiga، شبيبة، ça va؟ بخير؟ بداية يوم جميل. كيف العادة نشوفو les setups اللي عندنا. Setup الاولاني هو GBPUSD، خديتو معاكم live كما كتشوف، يعني كانت في ال drawdown فاش درت معاكم live. ال trade الاول ديال GBPUSD sell، غنشرح لكم اش داخل. اما بالنسبة لل trade الثاني عندنا في ال tangente دخلت قبل بكري شوية، بقى عندي دابا في stop loss ديالي اللي هي trade ال tangente sell، باقي داخل فيها. هادو هما جوج les setups اللي عندي حاليا. عندي setup اخر نتسنى غير تفاليدي ليا ديال ال oil، نتسنى غير كاسي ليا هاد ال trend line، عاد ما يديرش لي واحد ال retest، يعني كاسي ليا ال trend line بواحد ال candle باش ندخل معاه. That's it. هادو هما les setups اللي عندنا. Okay، نشرحو لكم بعدا ال trade ديال oil هي الاولى، ديال عفوا GBPUSD هي الاولى. كما تشوفوا بلا نمشيو لل time frame ديال ال daily، يبان لنا اول حاجة نا downtrend، GBPUSD downtrend، correction اللي دار البارح بسبب هاد ال support اللي كاين في 4 hour. That's it. فغنجي نشوفو 4 hour كذا، كيبان عبارة عن واحد ال correction باش يكمل la route ديالو، وصل حتى ديال ال résistance ديال ال daily اللي عندنا كاين في 31 144. 1 hour كذلك كيبان لينا ان tendance downtrend، تكري لي واحد ال order block في 15 minutes، عطاتني confirmation، دخلت معاه. That's it. هادي هي ال trade علاش خديت ال trade ديال GBPUSD، مركي في 1%. دابا ندوزو ال trade الثانية اللي هي ديال ال tangente. كما كتشوفو الشبيبة، يا سلام، ال tangente يلا تحرك، tangente يلا تحرك، tangente يلا تحرك، شيء جميل، شيء جميل، مزيان مزيان، نقول زوين. كنت دخلتها قبل، كنبقى لي range لي شوية، دابا غادي المهم good. ال trade ديال ال tangente كما كتشوفو، غنمشيو ل time frame ديال 1 hour باش يبان لكم مزيان ديال الساعة. غيبان لكم اول حاجة انا la tendance ديال ال market downtrend في 1 hour، اما في 4 hour daily uptrend. كيبان لكم واحد la tendance downtrend بحال واحد trend line غادي تكري لينا كما كتشوف، كاين لينا ال touche الاولاني، ال touche الثاني، ال touche الثالث، ال touche الرابع. على اين عندي واحد ال order block، مقدرش sweep ليا liquidity ديال sweep liquidity ديال l'Asie، non، باقي مسويبيش liquidity l'Asie، كان stop loss ديالي دايرة فوق liquidity l'Asie، ونطارگيتي ال low ديال l'Asie. That's it. Order block، engulfing، دخلت، تحقق ال edge ديالي كندخل. That's it. هذا هو هذه ال méthode ديالي خدام بها. GBPUSD نتسنى غير يوصل ليا ال TP1 باش ندير ليه break even، نديرو l'alerte باش دابا نبقاو نهضرو ليكم نشرحو. نهضرو على اش طاري حاليا في macroéconomique. ال news اللي عندنا اليوم، اول حاجة راه les NFP الشبيبة راه ما كاينش، غنقول لكم دابا علاش ما كاينش les NFP. بسبب shutdown government. غندخلو دابا، wait 1 minute، العين شنو نشوفو الدراري دابا، شنو نشوفو اول حاجة ال news اللي عندنا اليوم. اول حاجة يبان لكم عطى غير ال news ديال ال CAD، اما ال news ديال الدولار من خلال Forex Factory، هاد ال plateforme هادي ما طالعش لينا ال news ديالو، ما كاينش. كان عندنا اليوم، كان عندنا les NFP ما غيخرجش بسبب shutdown government، وغنشرحو لكم هاد ال problème ديال shutdown government. دخلنا يعني ولينا وصلنا all time high في shutdown government، في الاغلاق الحكومي الامريكي. ندوزو نشوفو stock market كيف ديما. اول حاجة كيبان stock market طايحة الصباح، Nvidia طايحة 3.5%، مايكروسوفت 2% تقريبا نقولو، Apple، AMD 7%، oh my God، امازون 2%، تسلا طايحة 3.5%، ما عرفتش السبب ديال الطيوح، ما عرفتش علاش. تسلا البارح كان دونالد ترامب صافي وافقوا ليه على ديك قرض ال 1 تريليون دولار اللي بغا ياخدها، so غيكون ايلون ماسك اول تريليونير. جاش معاه، يستاهل كل خير. ندوزو نشوفو crypto market، هادشي اللي كيهمكم بزاف وهادشي اللي كيجيني. او كريبتو زوين، كريبتو فهاد الصباح يا سلام، كاين واحد الانتعاشة في الكريبتو. بيتكوين 101، ايثيريوم 3343، سولانا 157، البارح كانت 155، 154، good. BNB 967، تشين لينك 15، البارح كانت 14، good good. stock market، عفوا ال crypto market كيدير واحد ال correction بسبب الهضرة اللي قال دونالد ترامب البارح. بما دابا نشرح لكم كلشي. كما كتشوف دابا حنا كاين قربنا نخرجوا من ال fear في crypto market، هادشي اللي كاين عندنا دابا. نشوفو ال meme coin، شوفو ال meme coin. بالنسبة لل meme coin الشبيبة اللي ما عرفتيهاش نقول طالعه 625%، boom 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 boom، 635%. اش هاد الزين، اش هاد الزين، هاد coin اللي خاص، هادو هما les projets واعرين top اللي خاصنا نقلبو عليهم. هيا نشوفو حنا الدين coin اللي مانفيستين فيها. استر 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 استر، هيا استر، علاش كنقلب؟ استر طايحة 2% في الصباح كيف والو. طن شوفو دابا شحال ديال liquidation عندنا في هاد الصباح الجميل. بالنسبة للشباب اللي كيسولوا على شحال ال profit اللي درت البارح، ال profit اللي درنا البارح خرجت بناقص 57%، واخا كنا في ال profit، كنا في ال oil، كان عطانا TP 1 TP 2 vite fait، ما كملناش حتى واحد 10 دقائق. بالنسبة لل trade ديال GBP كان خسرت فيه 1%، وال trade الاخر كنت خرجت break even وربحت 25%، كنت داير مريسكي نص واحد يعني مريسكي نص في المية في compte ونص في المية في compte، واحد funded وواحد broker. خديت profit من ال broker وال funded خليته break even، so total ديال النهار كنا خرجنا ناقص 0.75. شوفوا قوالو TP 1، come on baby، يلا come on baby، يلا شي GBP زوين غزال غزال، كنحماق على GBP pound top. حيت البارح كان عندنا قرار ديال سعر الفائدة في pound، تم التشبيت ديالهم، هادشي غزال مزيان، تم التشبيت داكشي اللي كانوا متوقعين. كنتسناو دابا ال tendance يدير لنا شي تحرك قوي، يدير لنا شي خاوي عامر دابا ويهبط، يدير لنا هبطه وحده. الايام ندوزو فين كنا. بالنسبة total liquidation اللي عندنا البارح شب، او يا سلام يا سلام سلم، TP 1 TP 1 TP 1 TP 1، vamos. كنحماق على GBP، كنحماق عليه، العشق حقيقي الشبيبة، العشق ما غيعرفو حتى واحد. دابا نديرو break even، نخليوه يدير اللي بغا. I'm good، شي زوين الغزال، الجمال الحقيقي، هذا هو الجمال الحقيقي الشبيبة. كتشوف market كيمشي بواحد الطريقة زوينة، كيبقى يفرعك، كيعطيك ال profit ديالك دغيا، زال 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 هكا كنبغيك. شوفو ال tendance، يلا ال tendance كنتسناو فين شادين تعطيني شي جوج candle بحال ال oil البارح، ولكن تخرجنا في ال target ديالنا. that's it. نشوفو total liquidation اللي كان عندنا البارح. كان عندنا في ال long 584، نقول 85 مليون دولار اللي كل total ليكويدات. في ال long عندنا 378 مليون دولار، في الشورت عندنا 206 مليون دولار. كما كتشوفوا crypto market عندنا. Ethereum، Bitcoin، Ethereum، Solana، Gcash. هاد ال coin خاصني ندير عليها واحد، بانت ليا بزاف داوين عليها في X، كيقولوا بلي هي another Bitcoin. تخربيقه، يمكن شي حاجة نفس بيتكوين. هاين كما كتشوفوا دابا نشرح لكم بعدا الشبيبة اش طاري في shutdown government. اول حاجة ان دونالد ترامب البارح كانت عنده جوج les problèmes. problème الاولاني هو shutdown government اللي داير اغلاق الحكومي. باقي الجمهوريين هما عندي problème بالجمهوريين الديمقراطيين، الديمقراطيين معذبين لي دونالد ترامب. والحاجة الثانية اللي هو المحكمة اللي عنده دير les tarifs 70%. الى مشينا Polymarket دابا غندير لكم الشباب. كيعطيونا 70% ان دونالد ترامب غادي يخسر في no shutdown government، which the White House، no، ترامب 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 ترامب. يلا كانت طلعت ليا قبيله، معرفتش فين هي. على اين كيقولوا باللي عندنا اكثر من 70% ان دونالد، 70% je pense دونالد ترامب غيخسر هاد الحرب، غيخسر، عفوا، غيخسر هاد المحكمة ديال les tarifs. ولا مشى يخسرها، USA امريكا غتخسر billion of dollars ديال les tarifs غتردهم، بحال المكسيك، البرازيل، كندا، تايلاند، دول ديال l'Asie، بزاف الدول غترد لهم بزاف ديال الفلوس. وهادشي no، امريكان اصلا ما عندها السيوله. عندنا problème ديال ال AI، ديال stock market ديال ال AI، عندنا overvalue بزاف كما كتشوفوا. بزاف les problèmes عندنا، ما يمكنش يكمل لينا. عاد زيادنا المشكل ديال المطارات، ولا مشى توقف لينا، توقفت لينا يعني المطارات اللي كاين في امريكا، راه صافي des business غيتسدو، السياحة ما غتبقاش، بزاف د الحوايج ما غيبقاوش. لهذا سمعت البارح كان واحد خرج واحد خونا من الديمقراطيين قال بلي راه قررنا نتوصلوا شي حل مع الجمهوريين. يا ربي ما كرهناش يكون واحد shutdown، يعني يتسالينا shutdown government. une fois غيتم تصليح، غيتصلح بين هاد ال problème ديال الاغلاق الحكومي، غيبان لينا واحد طلعه في الكريبتو وطلعه في stock market. عقلوا تهضر مزيان، غنشوفوا les trades ديالنا. او مبقى والو. نشوفو TP1 في Dow Jones، نمشيو GBPUSD. هكاك هكاك GBPUSD. كنحماق على شحال زوين تشوف شي trade بحال هكا، غزال غزال. هادشي ما يمكنش، هادشي ما يمكنش. كنت في drawdown، دخلت في les trades، درت live، مشى ال profit. اليوم جمعة، يوم مبارك، حشومة سيدي ربي خيبنا. كنخدمو بالليل وبالنهار، ما يمكنش، يمكن سيدي ربي خيبنا. لا trading اي domaine الشبيبة، offline بصحة، online good. لا فرق بين offline في المغرب، لو كان في المغرب ماشي خارج المغرب، وال online. offline بصحة. okay، good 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 good. والو دابا غنسمعو الترقيبة، دابا نسمعوها في TP1. اسمعني، come on، يلا قولو دابا نسمعو TP1 شنو نديرو break even في ال trade. كما قلت لكم بالنسبة ل shutdown government، هادو هما les problèmes اللي عندنا الدراري. عندنا جوج، عندنا هاد الاغلاق الحكومي كيؤدي لينا ان غنشوفوا واحد الضعف ديال الحكومة الامريكيه. الحاجة الثانية عندنا المحكمه ديال les tarifs. دابا المحكمة ناضوا les tarifs على دونالد ترامب، ولا مشات دونالد ترامب خسر المحكمه، امريكان خسر billion of dollar. الحل اللي كاين الشبيبة، الحل اللي كاين، قال ترامب يقدر يسقط ديال خلاصات المحكمة. وكان قال البارح، قال لهم باللي يعني الا خسرت هاد المحكمة راه عندي واحد next plan غنديرو باش نحاولوا من نخسروش بزاف ديال الفلوس في هادشي ديال les tarifs. نتمنى دونالد ترامب ما يخسرش، ماشي كنبغيو شي حاجة غير على قبل l'économique، على قبل stock market ما يزيد تنزل. ولا مشات، الا كانت يعني تم خسر دونالد ترامب وزاد طول غير une semaine، une semaine غير طول shutdown government، قل من une semaine كاع، غيبان لينا غندخلو تقريبا رسميا غنكون عندنا واحد، ندخلو في واحد ال crise، في واحد الازمة. اقتصادية اللي غيبان لنا واحد، نقولوا واحد 15 jours تقريبا. ملي كنقول stock market في crypto market، غيكون عندنا هبط غي correcte مزيان. على اين نشوفو ال trade ديال tangence، بقى ليها والو توصل TP 1. oh my god، يلا يلا، عطيني TP 1، عطيني TP 1، خاصنا نديرو break even. ما تسمعش l'alerte راه ما غنديرش، ما موديفيش ال trade. شي وصل ليا ال chiffre اللي بغيت بالضبط. المهم هادشي زوين. عندنا 1% هنايا، عندنا 1.5 دابا في GBPUSD. ال rejection داير قوي. على اي حنا دايرين break even، تبر روحو. هادشي اللي كاين الشبيبه. جمعة مباركة، بصحة هاد اللي يدخلوا معنا في هاد les trades. كيف ما كانت ال résultat غادي نبارطاجيها في انستغرام. كما عاد نقول لكم، غير سمحوا لي الشبيبة على الصوت وعلى الصوره، راه خدامين على هاد القضيه، راه يلا بديت كنجمع في ال team اللي يخدموا معايا في هادشي كامل. thank you amigo، thank you amiga. نتشوفوا ان شاء الله غدا، عفوا غدا ندير لكم حصيله الاسبوع ديال les trades اللي خدينا هاد la semaine كامله. اليوم راه ما كاينش NFP كما كتشوف، راه ما عندناش. دخلنا في Forex Factory، je pense ما يكون ما عندناش NFP، ما غيخرجش بسبب shutdown government، يعني داك les employés اللي غيديروا لينا ال data و les statistiques باش يقدموهم لل government راه ما خدامينش. and les جيش تا هو داك ال militaire ديال ال USA تا هو راه ما خدامش. and بزاف الحوايج كاينين بسبب shutdown government. نتمناو ان هاد ال problème هادي صافي سد، راه 37 يوم بزاف، صافي بارك حدهم حد هنا. نتمناو المحكمة ما تحكمش على دونالد ترامب، يرجع يرد les tariffs للدول، يعني الفلوس كاع les tariffs اللي عطا، الفلوس اللي خلصوها الدول ال USA، USA ترد عليهم. no، خاصناش هادشي. and that's it. تهلا فراسك، تهلا فلوسك. adiós amigo، adiós amiga. ما تنساش دير comment and like and share. نشوفو ان شاء الله غدا في live، عفوا يوم الاثنين في live جديد. وهاد les lives راه غيبقاو every day، every week، every month، every year، حتى شي نهار يكون بإمكاني ندير live راه غندير live، نهار ميمكننيش راه ميمكنش. وتحية اي واحد، حنا راه مبارازيتين. هاد الهضرة غيفهمو غير الناس اللي متبعين في نص الدارجة قناة فلوسي. حنا دابا انا راه درت ال parasite لزهير في les lives ديالو، راه قلت ليه that's it. تنوصل خاصنا نهاكيو دابا، نبقاو نحطو les joueurs دائما باش نفوتو زهير. نشوفو بعدا les trades باش نقول لكم bye bye. Trade GBPUSD good، غزالة زوينة او والو. يلا نسمعو هاد l'alerte ديال TP 1 في ال Dow Jones ونمشيو بحالنا. عند الشبيبة حداهم ال trading، اي واحد قالك دخل domaine ساهل، عرفو راه باغي ديرلك ديالك. domaine صعيب، من اصعب les domaines غتشوف في حياتك هو ال trading. غيحقدك على النهار ديالك، ما غتحملش راسك، high stress. المهم trading domaine صعيب ما ساهلش. انا كنقول من اصعب les domaines كاين في الويب. تيستيت بزاف les domaines، انا كنقول trading من اصعب les domaines اللي كاين في الويب. يلا يلا، خلينا نسمعو TP 1. يلا سمعني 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 سمعني، come on، سمعني، يلا يلا سمعنا صاحبي، يلا ال Dow Jones. دابا كنتريدوك حشومة تحشمنا مع الناس. يلا سمعني، جمعة مباركة هادي، سمعني. نشوفو بعدا، نشوفو GBPUSD. okay، GBPUSD غزال، GBPUSD info. درت live صافي، مشى معانا، مشى معايا هبطة وحدة. مو amigo، amiga، جمعة مباركة. ما تنساش تمشي تصلي الا كنتي مسلم، ما كنتيش مسلم ما تصليش. تشوفوا ان شاء الله في ال live ديال نهار الاثنين، يوميا كيكون les lives. adiós amigo، adiós amiga. كما كانت ال résultat غنبارطاجي معكم، وبالصحة مصاب.